يا الله، السلام عليكم شباب. تم وصول وجبة طيور حب rainbow شباب، rainbow مخاليف، الوان كلش حلوة، الوان كلش حلوة، طيور راقية، اغلبية بنفسجي شباب، اغلبية بنفسجي، طيور تبزير عراقي ومحلقات عراقيات، محلقات عراقيات، اغلبية محلق، يعني مو كله محلق، بس امانة الله ما بيهن طير مستورد، ما بيهن طير مستورد، كله تبزير عراقي، وسعر مناسب جدا. سعر الزوج 25,000. مكان بغداد الحسينية مال راجدية، الرقم مالتي بالوصف. هاي الطيور صحة ونظافة خير من الله، وبالعافية على ياخذهن، لأنه طيور عراقية ومال جونة.